اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت. اللهم رب الناس أذهب الناس، اللهم رب الناس أذهب الناس، اللهم رب الناس أذهب الباس، اللهم رب الناس أذهب الباس واشف. أأنت الشافي لا شفاء، أأنت الشافي لا شفاء، أأنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك، إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقاما، شفاء لا يغادر سقاما، شفاء لا يغادر سقاما، شفاء لا يغادر سقاما. اللهم إلا أنت. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عورتي ومن روعتي، اللهم استر روعتي، اللهم استر عورتي ومن روعتي. اللهم احفظني من بين يدي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بك بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت. آمين آمين يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين. الله